كنت أصعد للطابق العلوي لأمنح والدي قبلة قبل النوم، وفجأة سمعت صوت اصطدام قوي قادم من غرفتي. يا إلهي، يا أبي! لا يمكنني أن أريكم ما حدث لأنه كثيرا جدا على يوتيوب، لكن يمكنني أن أخبركم أن الكلمات الأخيرة التي قالها والدي كانت: العلية، العلية، قبل أن يدخل في غيبوبة. مرحبا، أنا مي وأعيش في فنلندا. أنا متأكدة من أن الجميع سيتعلم شيئا من قصتي، ولهذا قررت مشاركتها على هذه القناة. شعرت بالعالم ينهار من حولي منذ أن غادرت أمي وإخوتي الأكبر سنا. كان أبي هو العائلة الوحيدة التي كنت أملكها. كنت أعرف أنهم يكرهونه، ولكن كان علي أن أخبرهم بذلك. بعد كل شيء كان والدهم أيضا. اتصلت بكاتي وبدا أنها مشغولة جدا بالصراخ على صديقها الفاشل، حتى أنها لم تولي اهتماما وأنهت الاتصال. جربت بريم بعد ذلك، وقالت إنها كانت مشغولة حقا في العمل، وأن علي التعامل مع الأمر بنفسي. كانت هؤلاء الفتيات بلا قلب. اتصلت بأخي عيد بعد ذلك. لم يكن سعيدا للتحدث إلي. ماذا؟ رائع، لم يقل مرحبا حتى. أبي في غيبوبة وأنا... نعم أجل، أعرف لماذا تتصلي بي. أنا لا أهتم به، ولا تفكري حتى في طلب المال مني. مع ذلك أنهى الاتصال. ماذا حدث للتو؟ كنت بمفردي. لا عجب أن أبي تبرأ منهم. عندها فقط جاء الطبيب وأخبرني كم ستكون تكلفة إبقاء أبي في المستشفى، وأن علي الحصول على المال بأقرب وقت. في وقت لاحق من ذلك المساء، بينما كنت أتصفح أغراضه، تذكرت فجأة كلمات أبي الأخيرة، وهرعت إلى العلية. فتحت صندوقا به أغراض أبي. كانت هناك وثيقة بها تعليمات لي. كان علي أن ألتقي برجل اسمه كمال، وأستخدم كلمة التفاحة الخضراء ككلمة سر. اتصلت بسرعة بالرقم المذكور، واتفقت على مقابلته في اليوم التالي. لم أستطع الانتظار حتى تنتهي المدرسة في اليوم التالي حتى أتمكن من مقابلة هذا الرجل كمال ومعرفة السر الكبير. كنت ضائعة جدا في أفكاري، حتى أنني لم أرى كرم عندما جلس بجواري. تفكرين بي، أليس كذلك؟ أنت تحلم. أنا آسف جدا بشأن والدك. إذا أردت أي شيء على الإطلاق فأخبريني بذلك. سأفعل أي شيء لفتاة جميلة مثلك. ابتسمت وأومأت برأسي. لقد نشأت أنا وكرم معا، ولكن مؤخرا كنت أسرح في كل مرة رأيته فيها. أوه، أفيقي يا مي. بمجرد أن رن الجرس كنت خارج الباب. أخبرني كمال أن أنتظره على مقعد الحديقة تحت شجرة كبيرة. شعرت وكأنني عميل سري بينما كنت أنتظره. بعد فترة جاء رجل وجلس بجواري. قفزت عندما تحدث معي. ما هي فاكهتك المفضلة؟ هل كان هذا الرجل مجنون؟ انتظر. التفاح الأخضر. خلع الرجل قبعته وقدم نفسه على أنه كمال. حسناً، لم يكن كما كنت أتوقعه. كنت أتوقع رجلاً عجوزاً لديه تجاعيد، لكن هذا الرجل كان لطيفاً. كنت بالفعل أتخيل حفل زفافنا. أنا أردت التأكد فقط. أنا متأكدة. ماذا؟ أنا متأكدة من أنك تريد التأكد. لماذا لا يستطيع عقلي ولساني العمل معاً؟ نعم، على أي حال فإن أموال أبيك 28 مليوناً أصبحت لك. سيستغرق الأمر بضعة أيام فقط. حسناً. ماذا؟ 28 مليون دولار؟ لابد أنه يعتقد أنني بطيئة الفهم أو شيء من هذا القبيل. طبعاً، أكيد. قد ترغبين في وجود شخص بالغ معك لحل هذه المشكلة، لأن عمرك أقل من 18 عاماً. هربت بعد الاجتماع وما زلت مصدومة. هل كان هذا أكثر من اللازم؟ لم أستطع التفكير في أي شخص آخر، لذلك قمت بإرسال رسالة نصية إلى عيد. بالطبع لم يرد. في المساء رن جرس الباب. عندما فتحت الباب صدمت لرؤية عيد مع زوجته وأطفاله والعديد من الحقائب. ما الذي تفعله هنا؟ تعالي يا صغيرتي، هل تعتقدين حقا أنني سأتركك بمفردك للتعامل مع هذا؟ الآن كوني عاقلة وجهزي غرفة لنا. ذهبت زوجة وأطفال عيد إلى المنزل. بعد فترة وجيزة رن جرس الباب مرة أخرى. ركضت في الطابق السفلي، ولدهشتي دخلت ريم أختي الأكبر سنا ملقية حقائبها في المدخل. يمكنك توضيبها، أليس كذلك؟ شكرا.
عملت ريم في محل أزياء، ويمكن أن تكون بسهولة على غلاف إحداها، لكنها كانت وقحة للغاية. لم نتفق أبدا. عانقت عيد وألقت قبلات لزوجته وأطفاله. أوه، أنتم لطيفين. لا تلمسي حقيبتي، فقد كلفتني أكثر من سيارة أبيك. قالت إنها كانت متعبة حقا، وكان عليها الحصول على 10 ساعات من النوم، لذلك ذهبت مباشرة وأقامت معسكرا في غرفتي. ريم، هذه غرفتي، اذهبي ونامي في غرفة الضيوف. اعتدت أن تكون غرفتي، كما أن بها أفضل أشعة شمس. يجب أن أمارس اليوغا في الصباح الباكر. الآن اخرجي. أمسكت أغراضي وأغلقت الباب. كنت في منتصف الطريق أسفل الدرج عندما بدأت ريم بالصراخ. عندما فتحت الباب لم أستطع التوقف عن الضحك. أبعدي هذا الوحش عني. استرخي ريم، هذا تايني، حيواني الأليف. أمسكت ريم بطانيتها واندفعت خارج الغرفة. أعطيت تايني علاجا إضافيا للتخلص من تلك الساحرة الشريرة. في صباح اليوم التالي، عندما كنت على وشك الاستعداد، شق الشياطين الصغار طريقهم إلى الحمام وهربوا بمعجون الأسنان، وبينما كنت أركض وراءهم شعرت وكأن أحدهم قد طعنني في قدمي. اللعنة، هذه الليغو. عرجت إلى غرفتي وخرجت بسرعة من المنزل لأهرب من كل هذا الجنون. أخبرت كرم كيف ظهر إخوتي وكيف كانوا مزعجين. لا تقلقي يا حبيبتي، سآتي وأساعدك. الآن أنا فقط بحاجة للمساعدة في البقاء مستيقظة في الفصل. لم أستطع النوم في الليلة السابقة. شعرت بالإرهاق الشديد. مر اليوم ومشيت نائمة خلال معظمه. بينما كنت أسير إلى المنزل، رأيت كمال خارج المقهى. قفز قلبي خفقانا حينما رأيته. لم أكن أريده أن يعتقد أنني كنت أطارده، لكن عندما كنت على وشك المغادرة لوح لي: مرحبا، كنت أنتظر اتصالك بي. هل كان يمزح؟ كان كمال يتوقع مني أن أتصل. هل قررت ما تريدين فعله بالمال؟ نعم، لا نزال نفكر بالأمر. طلب مني الانضمام إليه لتناول القهوة. لم يكن لدي أي فكرة عما كان يتحدث عنه. كنت ضائعة في عينيه الجميلتين. كنت سعيدة جدا عندما قرر المشي معي إلى المنزل، لأنني استطعت الاستماع إلى صوت هذا الرجل إلى الأبد. عندما وصلنا إلى المنزل واستدار ليقول: ليلة سعيدة، انحنى نحوي فجأة. يا إلهي، هل كان على وشك تقبيلي؟ أغمضت عيني وفجأة شعرت به يفرك خدي. فهمت، كان هناك شيء على وجهه. ليلة سعيدة، وغادر. يا رجل، لقد شعرت بخيبة أمل. عندما فتحت الباب تعثرت وسقطت. كاتي، أختي الأخرى، كانت متمردة. هل كان ذلك وشم جديدا على ذراعها؟ عندما وقفت رأيت أنها حامل. أين صديقك الغبي؟ لقد انفصلنا لأنه قرر أنه لا يمكن أن يكون أبا، وليس لدي المال الكافي لإنجاب هذا الطفل وحده. كان علي أن أعرف. فقط المال يمكن أن يجلبهم جميعا إلى هنا. أثناء دخولي إلى الصالة شعرت بالرعب. نظرت إلى زوجة عيد. ظننت أنها ستوقفهم، لكن لا. أخبرتها أن تؤدبهم، لكنها هزت كتفيها وواصلت برد أظافرها. آمل أن تكسر أظافرها. فجأة كان هناك صوت انفجار مدوي، ورأيت في رعب أن الأحمق الأصغر قد أطاح بزخرفة الملاك التي أعطاها لي أبي. كنت غاضبة ومدمرة. كرم، كنت ممتنة للغاية لرؤيته يتجه نحو الباب الخلفي، وذهبت إلى المطبخ. انهارت أمامه. وضع ذراعيه حولي وعانقني. استطعت سماع دقات قلبه. نظرت إليه وأستطيع أن أقول إنه أراد تقبيلي. مثل ما انحنى إلى الداخل دفعنا أحدهم بعيدا. أقسم أنني أردت قتل هؤلاء الحمقى. مشت كاتي في المطبخ. هل تبحثين عن أب جديد لطفلك؟ ماذا لو كنت كذلك؟ شعرت ببعض من الغضب والغيرة. كان كرم ملكي ولن تستطيع الحصول عليه. كنت بحاجة إلى الابتعاد عن هؤلاء المرضى. ذهبت لرؤية أبي. كسر قلبي حينما رأيته. من فضلك استيقظ أبي، الأمور صعبة حقا. لا يمكنني المضي بدونك. كان اليومان تاليان جحيما. الشيء الوحيد الذي هون الأمر علي هو رسائل كمال. كان يتفقدني بانتظام. في اليوم التالي اصطحبني كرم إلى المدرسة. عندما جلست في السيارة سلمني وردة وطلب مني أن أكون رفيقته في رقصة الربيع. أعلم أنك تواجهين الكثير، لكنني اعتقدت أن هذا ربما يريحك لفترة من الوقت.
لم أكن أتوقع ذلك. لم أخبره عن كمال، لكنني لم أستطع أن أحمل نفسي على رفضه. كان لطيفا جدا. في الغداء فوجئت برؤية مجموعة كبيرة من الرجال والمشجعين مجتمعين على طاولة. لم يكن لدي أي فكرة عما يجري هناك، ولكن بعد ذلك رأيت تجعيد الشعر الأشقر الغبي. ريم كانت تجلس في المنتصف، وبالطبع كان كل الأولاد مغرمون. ألم يكن المنزل كافيا للتعامل معها؟ ماذا تفعلين هنا؟ لقد تركت المدرسة الثانوية منذ وقت طويل. نظرت إلي وكأنها لا تعرفني وقالت: اتركيني وشأني. في ذلك المساء واجهتهم جميعا وطلبت منهم المغادرة. كان لدي ما يكفي. وقف عيد ورأيت الغضب على وجهه. هل تعتقدين حقا أننا سنغادر بدون المال؟ أخذت أبي والمنزل، والآن تريدين المال أيضا؟ أنت جشعة جدا. أمل ألا يستيقظ أبدا، ولا نضطر إلى رؤيته مرة أخرى أبدا. أعطنا المال فحسب. إذا بقيت أنت وأمك خارج حياتنا فسنظل مع أبي. عما تتحدثون؟ كان أبي مجرد رجل أناني لا يهتم إلا بنفسه، وظل يقيم علاقات مع نساء أخريات. لقد أخذك أبي عندما غادرت والدتك. لم تستطع والدتنا تحمل رؤيتك كل يوم، ولا نحن أيضا. لم يكن هذا صحيحا. لم يكن والدي هكذا، وأمي كانت أمهم. كان هذا أكثر مما يمكنني تحمله. كنت بحاجة إلى هواء نقي، وخرجت من المنزل. اصطدمت بشخص ما. كنت على وشك السقوط، لكن أمسكت بي يدان قويتان. كمال، مرحبا، ما الأمر يا مي؟ ارتميت بين ذراعيه وبكيت. كنت محبطة. أخبرته أنني لم أعد أعرف بمن أثق بعد الآن. انقلبت حياتي رأسا على عقب. نظر في عيني وقال بهدوء: مي، يمكنك الوثوق بي. مع ذلك قبلني. يا إلهي، كان هذا أفضل بكثير مما كنت أتخيله. مي، استدرت بسرعة. كرم نظر إلي بألم وخيبة أمل. كرم، لكنه استدار وابتعد. شعرت بالذنب وأردت الركض خلفه، لكن كمال طلب مني الخروج لتناول العشاء، وقلت بحماس نعم. قبل جبهتي وغادر. عندما دخلت المطبخ تجمدت. كانت ريم وكاتي مشغولتين في قص من صور العائلة. همست ريم شيئا لكاتي وبدأوا في الضحك. كنت أعرف أن ريم كانت شريرة، لكنهم تعدوا الحدود. دخل عيد. تعتقدين أنك ذكية للغاية، أليس كذلك؟ محاولة الحصول على الرجل مع المال، ومن ثم السيطرة على حصصنا. كنت غاضبة جدا من الطريقة التي ظلوا يلومونني بها. لم أكن أعرف أيا من هذا، ولم أكن مسؤولة عما فعله أبي، لكنك تذكير دائم بذلك، أيتها الفتاة الأنانية. توجهت إلى غرفتي لأحاول الاسترخاء. استيقظت مبكرا خلال عطلة نهاية الأسبوع، وتسللت للخارج. مع القنابل التي ألقوها علي كنت بحاجة إلى تصفية ذهني. ذهبت إلى المراجيح كما اعتدت أن أفعل مع أبي. أوه أبي، أفتقدك كثيرا. كنت على وشك الإمساك بالسلاسل، حيث بدأ أحدهم يدفعني برفق. كرم؟ يا كرم، لقد هربت بالأمس. أنت غبية جدا بالنسبة إلى فتاة ذكية أحيانا. لم أكن في حالة مزاجية للألغاز. ماذا تقصد؟ أنا أهتم بك يا مي. كل ما أريده هو أن تكوني بخير، وكمال ليس رجلا لطيفا. لكنني لا أعرف بمن أثق باستثناء كمال. أنت تعرفين أنه معك فقط من أجل المال. إنك غيور. لم أكن بحاجة للوقوف هناك والاستماع إلى شخص آخر يخبرني ماذا أفعل. عندما وصلت إلى المنزل كان الجميع في حالة جنون، وكانت كاتي تصرخ. كان أطفال عيد يرقصون ويصيحون. العمة كاتي ستنجب طفلا. كنت أرغب في الذهاب معهم إلى المستشفى، لكنهم تركوني لرعاية الأطفال. ممتاز. كنت أعلم أن الأمر سيستغرق بعض الوقت قبل أن يعود الجميع، لذلك طلبت من كمال أن يأتي. سرعان ما تحولت إلى شيء لطيف، وقمت بتنظيف المكان بقدر استطاعتي. كان هناك طرق على الباب وهرعت لفتحه. كرم، لماذا يستمر في الظهور في كل وقت ومكان؟ ما الذي تفعله هنا؟ أردت أن أعتذر عن هذا الصباح. أين الجميع؟ أخبرته أنهم ذهبوا إلى المستشفى مع كاتي. لا أعرف أي جزء كان يعتقد أنه دعوة، لأنه دخل مباشرة وبدأ باللعب مع الأطفال. لقد بدوا وكأنهم يحبونه كما قال. كنت سعيدة نوعا ما لأنه كان كذلك. نوك نوك. أوه تبا،
كيف سأشرح كل شيء؟ فتحت الباب. بدا كمال ساحرا. بينما كنا نسير في الصالة كان كرم وكمال يحدقان في بعضهما البعض. كان التوتر كثيفا جدا. لماذا اتصلت بي إذا كان بالفعل هنا؟ لقد ظهر للتو. لم أفعل. كان من الممكن أن ترسليه بعيدا. على أي حال لدي مفاجأة لك. أخبرني أن لديه المال ويمكنني استلامه منه غدا. كان كرم طبيعيا مع الأطفال، لكنني لاحظت أن كمال ظل يعطيهم نظرات قذرة ويتوتر في كل مرة يقترب فيها طفل منه. قضيت أكثر الأمسيات حرجا مع الاثنين. قبل أن يغادر كرم حذرني من كمال مرة أخرى، وكلاهما غادر. في صباح اليوم التالي عاد الجميع مع مولود كاتي الجديد. كان صغيرا ولطيفا جدا. كان الجميع سعداء للغاية لمرة واحدة. إذا رآنا شخص ما فسيظنون أننا أسرة واحدة كبيرة وسعيدة. فجأة رأيت كمال أمام الباب الأمامي. خرجت لمقابلته. أنت جميلة اليوم. انظر مدى سعادة الجميع. التفت إليه وقلت إنني أفكر في تقاسم المال مع الجميع. لقد صدمت لرؤية كمال يغضب فجأة. لا يمكنك أن تكوني جادة فيما تقولي. لماذا تعطي هؤلاء الأغبياء أي شيء؟ عليك الاحتفاظ بالمال لنفسك. دقت كلمة كرم في أذني. بعد ذلك فقط تلقيت مكالمة من المستشفى. توقف قلبي. عندما أنهيت المكالمة أخبرته أن أبي مستيقظ وأنني بحاجة للذهاب. دخلت وأخبرت الجميع أن أبي كان مستيقظا، والمثير للدهشة أنهم قرروا جميعا أن يأتوا معي. نعم، كلنا. لقد صدم لرؤية الجميع هناك. رؤيتكم جميعا معا مرة أخرى جعلتني أدرك كم فاتني هذا. أنا آسف، لقد آذيتكم جميعا. التفت إلى كاتي ومد يديه. لم أرى والدي قط. عاطفيا جدا. لقد كانت لحظة مميزة وكلاسيكية. وتابع ليخبرنا كيف لديه مدخرات وأراد أن يشمل الجميع في الورثة. ساد الصمت. ربما يمكنك سماع رنة الإبرة لو رميتها. لم يعترض أحد على تقسيم الأموال بيننا، وكان الجميع سعداء بذلك. أعتقد أن استيقاظ والدي من غيبوبته ورؤية طفل كاتي أعطانا الشعور القديم بأننا أسرة مرة أخرى. أخبرت أبي كيف أنني ذهبت إلى العلية واتصلت بكمال كما قال، وأنه كان سيعطيني المال غدا. ارتفع ضغط دم أبي. قال إنه اكتشف قبل الغيبوبة أن كمال كان يخونه في العمل. قررت أنا وعيد الذهاب لرؤية كمال قبل فوات الأوان. لم يكن سعيدا برؤيتنا، لكنه سلم المال بهدوء. كنت معي فقط من أجل المال، أليس كذلك؟ كنت آمل أن ينكر ذلك، لكنه أغمض عينيه. كنت حزينة. في اليوم التالي أحضرنا أبي إلى المنزل. عندما دخلنا كان كرم واقفا هناك. غمزت ريم لي وقالت إنها ستساعد أبي في الداخل. ركضت إلى كرم وقفزت بين ذراعيه. ماذا؟ نعم نعم، كنت على حق. الآن فقط اخرس وقبلني أيها الأحمق. وحظينا بأكثر قبلة سحرية يمكن لأي شخص أن يتخيلها. العمة مي حامل الآن.